85 عام، هو يقول لمرتو نوضي سخني الماء، هاد الليلة ليلتنا. قالت له واش غتقدر دير شي حاجة ولا غنسخن الماء غير على الخاوي؟ قال لها الا ما قدرتش ديري بها تاي. هذا واحد صاحبنا جاي داخل لدارو ما كيلقى غير واحد الراجل مع مرتو، هو يشدو قال له اش كدير هنا؟ ويقول لي داك الراجل شاركتي معنا في كاميرا خفيه. قال له حشومه عليك اصاحبي، هذه المرة الخامسة ما عمركم دوزتونا معكم. هذا بوشتا صدفاتو واحد المذيعه في واحد البرنامج، سولاتو قالت له الاسم ديالك؟ قال لها بوشتا. السن 45 سنة، الجنس قال لها 4 المرات في النهار. قالت له ماشي داكشي اللي كنقصد انايا، كنقصد واش راجل ولا امراة. قال لها اللي كتجي بين يدي ما كنعتقهاش. هذا واحد البراوش قال لماما، قال لها امتى ماما غنبقى نخرج وندخل بكل حرية؟ قالت له سير وليدي تخرج التمارين ديالك، باباك راه moustache ومازال ما وصلش لهاد المرحلة. هذا واحد التلميذ سول الاستاذ ديالو، قال له الاستاذ، قال له واش الضو كناكلوه؟ قال له الاستاذ لا، هذه راه فكرة غلطه. قال له منين جبتي هاد الفكرة هذه؟ قال له البارح سمعت ماما كتقول لبابا طفي الضو ديروا ليا في فمي. هو يقول للاستاذ، قال له خرج، قال له منين غتكبر غتعرف علاش خرج. هذا واحد الراجل يلاه تزوج جديد، فاق في الصباح هي تقول ليه مرته واش نصاوب لك شي قهوة باش تفطر؟ قال لها لا، قال لها غادي نفطر بيك. شدها كلا لها الحلوة مزيان. وصلت وقت الغدا، قالت له نصاوب لك الغدا؟ قال لها لا، قال لها غادي نتغدى بيك. شدها عشان كلا لها حلوة مزيان. هو راجع في الليل ويلقاها هزه رجليها وكتسخن القنيفيد على الشوفاج. قال لها فين هو العشاء؟ قالت له انا كنسخن لك فيها عمري. هذا واحد صاحبنا كان سهران مع صاحبته ورجع للدار بالليل سكران مقوخ، غير يدخل وتقول له مرته فين كنتي سوبرمان؟ قال لها كنت سهران مع صحابي كنلعبوا الدومينو. قالت له ربحتي سوبرمان؟ قال لها ربحت. قالت له نحط لك العشاء سوبرمان؟ قال لها كيفاش تصبح انت سوبرمان؟ سوبرمان كيفاش ال plan؟ قالت له حيت السوبرمان هو اللي كيلبس اللي فوق السروال. هذا عزوز لقى واحد اللفعه تحت واحد الحجرة وبقى كيساعدها تيتحافر مع ديك الحجرة، تحيد عليها الحجرة المهم ساعدها. قالت له انا حالفه اللي ساعدني غادي نعضو. قال لها ويلي انا ساعدتك وغادي تعضيني؟ قالت له والو غادي نعضك. قال لها غادي نمشيو في طريقنا، قال لها واول ثلاثة الحيوانات غنلقاوهم غنسولوهم وإلا قالوا لك عضيني عضيني. تمو غاديين هما يلقاو البقرة، سولوها حكاو لها داكشي شنو طرا. قالت له البقرة، قالت له الانسان كنعطيه الحليب وفي التالي تيذبحني. قالت لها عضيه. تمو غاديين هما يلقاو الحمار، سولو الحمار حكاو له داكشي شنو طرا. قال لها انا الانسان تنهز له تقلو ونتقاتل معاه وفي التالي تيضربني. قال لها عضيه. تمو غاديين هما يلقاو الديب، حكاو له شنو طرا. قال لهم انا ما غنتيقكم حتى غتعاودوا تمثيل المشهد قدامي. تجبدت اللفعه حط عليها عزوز الحجرة، قال له عزوز هكا لقيتها. قال له خليها كما لقيتيها نكرت الخير. واحد العيالات غادي يزوروا واحد جارتهم نعسه في الطبيب، تفارضوا لواحد المول هوندا 10 دراهم 10 دراهم الوحدة. تمو غاديين مقلعين ويتبعهم واحد الخيتي حبس حبس مول هوندا حبس حبس. وحده فيهم قالت لمول هوندا عندك تحبس، قالت له هذه راها منحوسه، ويقولها مول هوندا قال لها والله تنحبس لها بالله، قال 10 دراهم زيادة فيا واش تعطيها لها انت. ديك الحبسة اللي حبس وصلت خيتي كتلهت، قالت لهم العيالات جارتنا فاطمة راه خرجت من الطبيب غير نزلوا. هذا واحد البراوش سول باه، قال له بابا واش مشيت معاكم لشهر العسل ديالكم انت وماما؟ قال له بابا، قال له مشيتي معنا. قال له وفين كنت راكب؟ قال له في ال aller كنت راكب في حجري، وفي ال retour كنت راكب في حجر ماماك. هذا واحد مول الضو دق على واحد الدار، خرجت عنده واحد المراة حامله، قال لها عندك 3 شهور. قالت له باش عرفتيها؟ قال لها ولا حنا شنو خدمتنا؟ قالت له صافي حاضينا حتى شنو كنديروا في الدار. قال لها كاين راجلك؟ قالت له لا. قال لها ملي يجيب وليدات عندنا نقطعوه ليه. قالت له انا شنو غندير؟ قال لها قضي بالشمع. هذا واحد صاحبنا الليل تعرسو، دخل هو ومراتو للبيت، ايوا العيالات حباب العروسة كل نوبه كيدقوا عليه الباب، ساليتي ولا مازال، ساليتي ولا مازال، طلع له الدم ويخرج عندهم غير بال slip. قال لهم لي مزروبه نسبقها هي الاولى. وحده قالت لراجلها علاش ما قلتي ليش راك فقيرة ومزلوط قبل ما نتزوجوا؟ قال لها عييت ما نقول لك ما عندي حتى حاجة في هاد الدنيا من غيرك، وانتي تضحكي وفرحانه بحال الهبيله. هادي واحد غيتي سولت راجلها، قالت له ماشي السوتيامات الحمر ديالي؟ قال لها لا. قالت له واقيلا لبستهم الخدامة؟ قال لها لا، الخدامة راها لابسه الكحلين، الله يرحمك راجل زوين. هاد الفواكه كيتخاطروا كل وحده لمن كتشبه. جات الفريزه قالت لهم انا كنشبه للقلب، جات الليمونه قالت لهم انا كنشبه للشمس، ويجي البنان قال لهم قلبوا الموضوع الله يرحمكم الوالدين. هذه واحدة بنت 2006 تزوجت وولدت، جات عندها صاحبتها باش تبارك ليها، قالت لها وريني الدري الصغير نشوفو، قالت لها وتسناي، وهي تقول لهذيك صاحبتها، قالت لها ما بغيتيش توريه لي هانيه ماشي مشكل، قالت لها هانيه واش انت حمقى ولا، قالت لها تسناي غير غوت نشوفو فين راه، راني ما عقلتش فين حطيتو.